أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب इस क़ाफ़ को और पढ़ेंगे. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. سورة الفلق مكية. سورة الفلق مكية. فلق مكية. فلق مكية. रजा पे शायद 2 दिन वहाँ पे थोड़ा सा रोक कर पढ़ते हैं. मक्किया. مكية. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب. हमज़ा और आइन में फ़र्क करते हैं. अऊज़ु. أعوذ برب الفلق. फलق. فلق. من شر ما خلق. من شر ما. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. غاسق إذا وقب. ومن شر
النفاثات ومن شر النفاثات ذات في العقد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد एकदम आप इसको पढ़ते तो सुन ले दोनों सूरतें फर्स्ट सूरह नेम ऑफ सूरह सूरत अन्नास we are starting सूरत अन्नास मक्किय्या बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उंगली तरफ दे قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفلق مكية قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم